بقى اغنيه هيتغنوا ايه اللي مع بعض اللي مني مزعلين. ايوه دي اغنيه فظيعه. خلي اي حاجه انت عايزها مطرب جواها هيطلع. ايوه يلا اقول ايه. ايوه طب الناس دول هيستحملوا حاجه؟ هيستحمل هتستحملوا هتستحملوا. طب الناس اللي بتتفرج طب حد يقول لي كريمه اغني ايه؟ يلا انت بتحب حماقي انت بتحبه قوي. بتناديه تاني ليه؟ تعرف تغنوها؟ بتناديه تاني ليه؟ نغني نغني بتناديني. بتناديني حلوه حلوه. يلا يلا ايه بتناديني تاني ليه؟ بتناديني تاني ليه؟ انت عايزه مني ايه؟ ما خلاص حبيتي غيري. انت خلاص حبيتي غيري. روحي للي حبتي. روحي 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 للي حبتي. وبتناديني تاني ليه؟ انت عايزة مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري. ايوة خلاص حبيتي غيري. روحي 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 روحي. ايوة ايوة شكراً.